Ça- Bon, salam alaikum. Bon, ça c'est le TD. Normalement, نكتب 2 اللي نسيت. Pardon, اسمحوا لي هو c'est le TD2. تاع الدوزيام شابيتر اللي هو سيستم ديكواسيون الجبريك. بون، في الفيديو هذا راح نكسبليكيو برك ولا نديرو لا سوليسيون برك تاع ليكزارسيس نيميرو 1 ومن بعد يلحق الدوزيام فيديو اللي فيه لا سوليسيون تاع الدوزيام. بون، واش قلت لكم في ليكزارسيس هذا؟ نقول لك سوا ريزودر لو سيستيم سويفون بار لا ميثود ديليميناسيون دو غوس. عندكم لو سيستيم الجبريك هذايا كيما راكم تشوفوا، لي اكس 1 لي اكس 2 لي ا لي بي بشي كامل تعرفوه. انا واش قلت في لا كيستيون؟ قلت لكم تروفي لي ماتريس انفيرسيبل تي 1 تي 2 تي 3. تروفي لي ماتريس انفيرسيبل تي 1 تي 2 et تي 3. هذه هي لا كيستيون تاعي. بون، الوغ باش نلقى انا لي ماتريس تي 1 تي 2 تي 3 وشرحنا واش هي تي 1 تي 1 تي 2 تي 3. انه تو لي زوبيراسيون اللي نديروهم و تو لي soit les opérations, soit les permutations, soit le produit entre un valeur scalaire et matrice، الشيء اللي شفناه كامل نديروه باش من بعد نلقاو كي تقول هذاك الشيء اللي درناه كامل او تو لي موديفيكاسيون اللي نديروها حنايا في الماتريس ا باش نلقى من بعد لا ماتريس اي اللي هي ماتريس تريونغولار. هذوك تو لي زوبيراسيون هذوك يكتبوا سو فورم ماتريسيال باش نلقاو تي 1 تي 2 اي تي 3. بون، هو كي السيستم هو نفسه، يعني هذا هو هذا اللي هنا، ما تكسروش رسانكم. بون، ليتاب نيميرو 1 نكتبوها سو فورم ماتريسيال باش نسهلوا الامور على بعضنا. نحط لي ا في الماتريس تاعهم، لي زيكس اللي هما لي زانكوني في الماتريس او الفيكتور نتاعهم، ونحط لي بي في البارتي الاخرى 5 9 موان 1. بون، دابري لا ميثود دو غوس ليتاب نيميرو 1 انكم تكتبوا الماتريس اوغمونتي، وحنا عارفين واش هي الماتريس اوغمونتي. اوكي، وعلاش درنا كيفاش جبنا هذا ولصقنا في البي وعلاش لصقناش هذا كامل نعرفه. بون، واش هو ليتاب الاولى؟ انه نديرو لا ترانسفورماسيون تاع لا ماتريس اوغمونتي فير اون ماتريس تريونغولار. راح تكون ماتريس تريونغولار سوبيريور بيان سور. الو، ماتريس تريونغولار سوبيريور سيتادير تو لي فالور راح يكونوا تحت الدياغونال راح يكونوا زيرو. سيتادير شو هو لو بوت نتاعي؟ انه 5 تولي زيرو، وانه 0.5 تولي زيرو، وانه 4 تولي زيرو. تو سامبلومون سا سي لو بوت. بيان سور الشي ولي زوبيراسيون اللي نديروهم انا في 5 وال 4 وال راح ياثر من بعد سوا في اللين 2 واللين 3، ولا ميم شوز راح يتقال على لي بي سوا 9 سوا الموان 1. بيان سور راح يتشونجاو على حساب لي زوبيراسيون اللي راح نديروهم والبيرميتاسيون اللي راح نديروها. بون، مادام رانا نحكيو كيما قلنا ليتاب نيميرو 1، اول حاجه راح نبداو ليمينيو الشيء اللي تحت البيفو اللي هو 2. صافي حنا نقولوا لي فالور تاعنا اللي جايين في الدياغونال ونحبوا نانوريو واش تحتها نسميوه البيفو. الو، مادام نحكي على الكولون الاول صدر حاب ليميني 5 نانوري 5 باردون نانوري 5 ونانوري 0.5 سيتادير البيفو نتاعي في الكا هذا هو 2. اوكي، صافي الشونجمون مادام 5 راهو في لا لين دوزيام، الوغ الشونجمون راح يصرا في لا لين دوزيام. الا راح ندير بيرميتاسيون ولا راح نستبدل لا لين دوزيام سوا بور لي ا ولا البي، راح نستبدلو بهاد لوبيراسيون هادية اللي هي الال 2 موا واش موا لو نيميرو اللي راح نليمينيه اللي هو 5 ديفي سور البيفو اللي هو 2 مضروب في لا لين اللي فيها البيفو. لا لين اللي فيها البيفو هي لا لين ا، عليها درنا الال 2 موان 5 سور 2 ال 1. الوغ الحاجه الاولى راح ديروها ليطاب اللي راح نديروها انه نديرو هاد لوبيراسيون هي الال 2 موان 5 سور 2 فوا ال 1. ومن بعد كي نديرو هذيك لوبيراسيون نديرو البيرميتاسيون دو لين، يعني نعوضو لا لين دوزيام بالشي اللي لقيناه بهاد لوبيراسيون. بون، راح نشرح كيما درت تقريبا في الكور، ما تكسروش رسانكم. ها هي كي لوبيراسيون ال 2 موان 5 سور 2 على حسابو ندير 5 موا واش موان 5 سور 2 فوا 2 موان 1 موان 5 سور 2 فوا 3 باش كلشي ملتيبلي في لا لين الاولى. ال 1 اللي هي هذه موان 5 سور 2 فوا ال 1 اللي هنايا
اوكي. ومن بعد نروحو شي نديرو في الان نديرو في البي، صدير 9 موان 5 سير 2 فوا 5. والشي اللي تلقاه ها هو كي بعد ما درنا لوبيراسيون تاعنا لقينا 0 موان 8.5 يعني 1,5 بور لي زا اي موان 3.5 بور البي اللي هو البي 2 في الحاله نتاعنا. وها هي كاين لا لين اللي تحصلنا عليها جديده بلوبيراسيون. الوغ لا لين هذه راح نعوضوا بها لا لين هذه اللي هنا. اوكي تو سامبلومون تولي الماتريس اوغمونتي هنايا تولي ها الشكل نتاعها هذا هو. اوكي يولي الشكل نتاعها بعد ما درنا البيرميتاسيون يولي الشكل نتاعها هذا هو. عوضنا لا لين الثانيه بالشي بلا لين جديده البيرميتاسيون اللي درناها. والساك نتاعنا ولا زيرو. البيت الثاني نتاعي ان نرد 0.5 نتاعي هو الزيرو. الوغ مادام حاب نرد 0.5 نتاعي هو الزيرو، الوغ الشونجمون راح يصرا او نيفو دو لا لين 3 اللي هنقولوا ا 3 راح نرومبلاسيوها بلوبيراسيون الجايه اللي هي ال 3 موان لو نومبر اللي حاب نانيوليه. لو نومبر اللي حاب نانيوليه هو 0.5 ديفيزي على البيفو. المهم مادام رانا في الكورون الاول البيفو نتاعنا هو 2 موان 0.5 فوا 2 مضروب في واش؟ في لا لين اللي فيها البيفو. لا لين اللي فيها البيفو هي لا لين الاولى. اوكي بعد ما نديرو هذيك لوبيراسيون كيما درنا هنا باسكو مش راح نظل نعاود، هزو كالكيلاتريز وحسبوا كيما درنا لي زوبيراسيون شرحتهم بالتفصيل الممل في الكور وزدت شرحتهم هنايا في التي دي. راح نمشيو بنفس الطريقه، احسب لي زوبيراسيون تاعك ومن بعد تحصل على لا لين جديده. الوغ بنفس الطريقه ميم ميثود نديرو تو لي زوبيراسيون تاعنا. الوغ ال 3 يتعوض ب ال 3 كيما قلت موان 0.5 على 2 اللي هو البيفو فوا ال 1. بعد ما نديرو لوبيراسيون هذه ومن بعد نديرو البيرميتاسيون يولي يتشونجانا لين تروازيام. الوغ لحقت البيت تاعي ان 0.5 نتاعي ولا 0. اوكي بيان سور مادام يتبدل لي 0.5 اوتوماتيكمون حيتبدل اي حاجه في لا لين 3. تبدلت هذه تبدلت هذه تبدلت هذه. اسكو كملنا؟ نو مازال ما كملناش بويسك انايا حاب ماتريس تريونغولار سيبيريور. الوغ تو لي فالور اللي راح يكونوا تحت الدياغونال لازم يكونوا زيرو. اوكي دياغونال تاعنا ها هو كي ضمنت باللي دو تحتو 0 الوغ موان 8 5 اسكو اللي تحتها زيرو؟ نو ماهوش تحتها زيرو. الوغ البيت نتاعي اني لازم نانيولي 3 25 لازم يولي لي 3 25 نتاعي ايتيغال زيرو. نفس الشيء الشونجمون وين حاب نديرو؟ الشونجمون حاب نديرو في لا لين تروازيام. اوكي لا لين تروازيام راح تتبدل بواش نشونجيها؟ بلوبيراسيون نفس لوبيراسيون. الوغ تولي ال 3 موا واش؟ الموا البيفو نتاعي. دوك انايا مادام راني في الكولون دوزيام البيفو نتاعي هي لا فالور دوزيام تاع الدياغونال. مادام راني في الكولون دوزيام البيفو نتاعي هو وش هو؟ البيفو نتاعي هو لا فالور تاع الدياغونال اللي جايه في الكولون الثاني. وراهي لا فالور تاع الدياغونال اللي جايه في الكولون الثاني هي موا 8 5. هذا هو البيفو نتاعي. الوغ موا واش؟ موا لا فالور اللي حبيت نانيوليها ديفيزي على البيفو. البيفو موا 8 5 مضروب في واش؟ في لا ليني اللي فيها البيفو. في لا ليني اللي فيها البيفو ولا ليني اللي فيها البيفو هي لا ليني الدوزيام. اوكي نديرو نفس الشيء ندير لو زوبيراسيون تاعي اي اوتوماتيكمون مادام ندير لي زوبيراسيون تاعي راح تولي لي 3 25 هذه ايتيكال 0. اي وي 3 25 نتاعي ايتيكال 0 اوتوماتيكمون راح تتبدل لا فالور اللي هنا تتبدل لا فالور اللي هنا. بون اسكو عندي فالور او ماتريس تريونغولار سيبيريور سيبيريور لي فالور تحت البيفو ايتيكال 0 تحت باردو تحت الدياغونال ايتيكال 0. ها هو كي الدياغونال نتاعي نرسمو. ها هو كي الدياغونال نتاعي هذا هو الدياغونال تاعي هاكم كيما تشوفوا فيه سا سي لو دياغونال. اسكو لي فالور اللي تحت الدياغونال تحت نقول دياغونال اسكو ايتيكال 0؟ وي تو لي فالور تحت الدياغونال نتاعي ايتيكال 0 بيان سور. لي فالور اللي يكون تحت الدياغونال سي لا ماتريس ا الماتريس بي شي واحد اخر. يعني تو لي فالور اللي تحت الدياغونال تاع الماتريس ا ايتيكال 0 وي ايتيكال 0. الوغ لحقت لو بيت نتاعي وين درت لا ترانسفورماسيون تاع لا ماتريس ا تاعي الكالكونك
vers une matrice U اللي هي matrice supérieure triangulaire supérieure. OK. Tout simplement. انايا كي نحب نجبد الاكس 3 الاكس سادير لي زانكوني نتاعي الاكس 1 الاكس 2 اكس 3 كل واحد نجبدو على حسب لا لين نتاعو. الوغ هذه لا لين الاولى ولا لا؟ هذه لا لين الاولى هكذا شوفوا مليح. هذه لا لين الاولى، هاي لا لين الاولى. انا في لا لين الاولى هنا وين لازم لي نجبد الاكس 1. هذه لا لين الثانيه هنا لازم نجبد الاكس 2. هذه لا لين الثالثه الوغ هنا نجبد الاكس 3. وينو الساهل اللي راح يتجبد؟ هو الاكس 3. بوركوا؟ باسكو لا فالور اللي لازم تضرب في الاكس اي تيكال زيرو. الوغ الاكس اي يروح يتيكال زيرو، والفالور اللي لازم تضرب في الاكس 2 يتيكال زيرو. تتليمينا واش تبقى لي؟ تبقى لي 2,18 فوا اكس 3. 2,18 فوا اكس 3 هكذا فوا اكس 3 ايتيكال واش؟ ايتيكال لا فالور تاع البي اللي هي موان 359. الوغ اكس 3 اللي هي موان 359 بالكالكاتريز ديفيزي دو 18 تولي لكم الاكس 3 تاعك تقريبا سي 1 موان فيرغيل 65. ومن بعد تطلع كيما شفت في الكور تطلع للدوزيام ليني واش هو الزيرو اللي في الاكس 1. الوغ اكس 1 تروح واش تبقى لي موان 8.5 في الاكس 2 ومن بعد موان 1.5 في واش؟ في الاكس 3 موان 5 في الاكس 3. والاكس 3 نتاعي لقيتها نعوض ديريكتوم الاكس 3 تاعي بالموان 1.65 ايتيكالا موان 3.5. هادو دي زوبيراسيون ساهلين تو سامبلومون تجبدو الاكس 2 نتاعكم. الوغ نلقى الاكس 2 تاعي ايتيكالا 0.70. بون 2 اكس 1. الوغ نروحو لا لين الاولى. 2 يتضرب في واش؟ في الاكس 1. الوغ 2 اكس 1. بون التروا فواش يتضرب؟ يتضرب في الاكس 2 والاكس 2 لقيتو ولا ما لقيتوش؟ لقيتو نعوض الاكس 2 بلا فالور تاعو 0.70 ومن بعد بليس الأ يتضرب في الاكس 3. الأ في الاكس 3 الوغ واحد هو الواحد يبقى واحد مضروب في موان 1.65 ايتيكالا واش؟ ايتيكالا البي 1 ايتيكالا 5. سي بون كلشي معلوم. هنا تضرب احسب انقل في البارتي الثانيه ديفيزي تو سامبلومون تلقى الاكس ان تاعك ايتيكالا 2.275. مي عندي سؤال برك هذاك ما كان. كاينه زميلتكم بعثت لي يعني يعطيها الصحه رغم اني بغيت ندوخها شويه بصح يعطيها الصحه. انا في التمرين نتاعي ما دومونديتش انا نحسب الاكس 1 والاكس 2 والاكس 3. دومونديت ديريكتومون trouver les matrices. trouver les matrices. انا ما قلتش احسب لي الاكس 1 الاكس 2. القى لي لي ماتريس. اوكي القى لي لي ماتريس تو سامبلومون تا كي تجي تحلي اسكو تقدر تجبد لي هاد لي زوبيراسيون؟ تقدر تجبد لي هاد لي زوبيراسيون هادو كامل تجبدهم رايح هكذا. تجبد لي هاد لوبيراسيون تجبد لي هاد تو لي زوبيراسيون اللي نديروهم نجبدوهم ولا ما نجبدوهمش؟ الو نجبدوهم. اسكو انا ملزوم عليا ندير الشونجمون في الماتريس؟ هو موش ملزوم عليا ندير الشونجمون في الماتريس. انا ملزوم عليا برك نجبد الاوبيراسيون ومن بعد هاد لي 3 زوبيراسيون اللي نجبدهم نروح كل اوبيراسيون نخدمها او نيفو دو تي اللي هي لا باز اللي مشى بها غوس. تي هي ماتريس انفرسيبل سامبل خلاص. تو لي فالور ما عدا لي فالور تاع دياغونال راح يكونوا نول. غير لا فالور تاع دياغونال تكون عندهم فالور ما يكونوش نول. مي لا فالور تاعها ايتيكالا واش؟ ايتيكالا 1 ايتيكالا 1 هكذا. الور بكل ذكاء يعني الانسان باش يوفر على روحه الوقت يقول لنا الاستاذ ما قاليش احسب لي الاي. الاستاذ قال لي اجبد دي تي 1 والتي 2 والتي 3. انا نكون ذكي علاش نضيع انا وقتي وندير ماتريس اوغمونتي وما عن باليش انايا؟ نو نروح بكل ذكاء نجبد وشنو هما لي زوبيراسيون تاعي اللي لازم نديرهم هكذا. ومن بعد واش هو
تو لي زوبيراسيون تاعي نجبدهم. الور باردون ما تشوفوليش راني ضغط. نو محتاج ندير لا ماتريس اوغمونتي باسكو لي فالور يتبدلوا. باردون ما تشوفوليش راني ضغط، اسمحوا لي. انا ما ضمنتيش تحسبوا لي زيكس بس مانيش محتاج نحسب لي زيكس. باردون راني نعاود باردون. لي زيكس مانيش مطلوب اني نحسبهم بويسك انا مع نخرج تو لي زوبيراسيون تاعي، افيك تو لي موديفيكاسيون نديرهم بعد ما ندير لا ماتريس اوغمونتي ونخرج لا ماتريس اون تاعي. الوغ كي نخرج لا ماتريس اون تاعي الوغ درت تو لي زوبيراسيون تاعي. اوكي ما تشوفوليش راني ضغط. وانما الحساب تاع الاكس هذا هو حساب زايد باسكو انا ما دومونديتش احسب لي زانكوني، انا دومونديت لي ماتريس تي 1 تي 2 تي 3. الور هذا راهو حساب زايد. وانما يقول لي واحد علاش يا استاذ درتو من اجل المراجعه فقط بحكم الظروف اللي رانا فيها، درتو من اجل المراجعه باش نعاود نعطيك كيفاش تحسبوا لي زانكوني، وانما مش مطلوب في التيدي نتاعي. انا مطلوب في التيدي تاعي نجيب لي ماتريس تي 1 تي 2 تي 3 ولي ماتريس تي 1 تي 2 تي 3 راح نجبدهم بلي زوبيراسيون. يعني بعد ما ندير لا ماتريس اوغمونتي نتاعي ومن بعد ندير تو لي زوبيراسيون تاعي وبعد ما ندير البرميتاسيون تاعي نقدر نحسب ونجبد تو لي زوبيراسيون اللي لازمين نجبد بهم التي 1 والتي 2 تي 3. وهذا كامل هذا كامل راهو مشروح في الكور. الوغ لوبيراسيون الاولى اللي بدينا بها باش نحولوا لا ماتريس الأ لماتريس تريونغولار. اوكي هي هذه. الوغ هذه هي لوبيراسيون اللي لازم نديروها باش نجبدوا تي 1. وي سي سا، هذه هي انا كتبتها لهنا، هذه هي اللي نجبدوها باش نجبدوا تي 1. الوغ الشونجمون راح يصرى لي هنا، انا نكتب الماتريس دو باز هذه. الشونجمون راح يصرى لي في الدوزيام ليني. الوغ واش يقول في الدوزيام لين؟ تو لي فالور تاع الدوزيام لين موا واش موان 5 سير 2 مضروبه في لا فالور اللي مقابلتها في لا لين الاولى. الوغ 0 موان 5 سير 2 فوا ال 1. الوغ 0 موان 5 سير 2 فوا 1. 0 هو 0 موان 5 سير 2، 5 سير 2 سي 2.5. الوغ موان 2.5. ال 1 موان 5 سير 2 مضروبه في الزيرو تبقى ال 1، والزيرو موان 5 سير 2 في الزيرو تبقى زيرو. الوغ تو سامبلومون هذه هي لا ماتريس تي 1. ومن بعد نروح للدوزيام اوبيراسيون اللي جبدتها بعد ما درت كلش. الدوزيام اوبيراسيون هي هذه هي لوبيراسيون اللي نجبد بها تي 2. الوغ نعاود نكتب لا ماتريس دو باز نتاعي هذه هي، ونروح نكتب تحتها لوبيراسيون اللي لازم تندار فيها. كي نشوف الوغ الشونجمون راح يصرى او نيفو دو تروازيام ليني. الوغ التروازيام لين راح يكون وشنو هو ال 3 موان 0.5 سير 2 مضروبه في ال 1. الوغ ال 3 واش هي 0 موان 0.5 سير 2، 0.5 سير 2 هو 0.25 صدر موان 0.25 مضروبه في واش يقابلها في اللين الاولى. الوغ موان 0.25 مضروبه في ال 1 واش تبقى لي؟ تبقى لي موان 0.25. ومن بعد الزيرو موان 0.5 سير 2 فوا 0 تبقى 0. ال 1 موان 0.5 سير 2 مضروبه في الزيرو تبقى لي ال 1. تو سامبلومون ها هي كي تي 1 والشونجمون صرا في التروازيام لين. الوغ باش نجبد التي 3 تو سامبلومون نحتاج لوبيراسيون الاخيره اللي تحصلت عليها اللي هي هذه. الوغ نعاود نكتب لا ماتريس نتاعي، لا ماتريس دو باز نتاعي، ونعاود نكتب وشنو هي لوبيراسيون والبيرميتاسيون وين تصرا. لوبيراسيون هذه هي والبيرميتاسيون تصرا في لا لين تروازيام. الوغ نروح ديريكتوم لا لين تروازيام وندير موان 3.25 سور موان 8.5 فوا ال 2. الوغ الشونجمون راح يصرى في التروازيام ليني بضرب هذه لا فالور هذه في الدوزيام لين. الوغ تو عندي 0 موان 3.25 سور موان 8.5 فوا 0 تبقى 0. 0 موان 3.5 فيرغيل موان 8.5 الموا مع الموا يولي بليس تولي لي 0.38. ال 1 موان 3.25 سور موان 8.5 فوا 0 بيسك تو لي زوبيراسيون صراو في الدوزيام ليني تبقى لي ال 1. وتو سامبلومون هذه هي التروازيام ليني. اوكي هذه هي التروازيام لين. تو سامبلومون هذا هو الحل تاع ليكزارسيس الاول اللي هو ما هو كانه دوزيام ابليكاسيون باش تتعودوا على لي كالكول. وني نقول ونعاود نصيحه، عودوا رواحكم على لي كالكول، عودوا رواحكم على لي كالكول وحلوا هذا المثال ولا لابليكاسيون ولا ليكزومبل اللي درتو في الكور حلوه قدام خطره باش تتعودوا فقط. هذاك ما كان. اوكي
نتمنى نكون فدتكم ان شاء الله، ونتلاقاو في الفيديو اللي نكملوا نحلوا فيه الدوزيام تي دي هذا، الفيديو نحلوا فيه ليكزارسيس الدوزيام. الور بون كوراج وربي يعينكم ان شاء الله. السلام عليكم.